Hola, buenos días. السلام عليكم ورحمة الله تلاميذنا الأعزاء. فيديو جديد ودرس جديد كالعادة. اليوم إن شاء الله راح نشوفوا لا أوراسيون تيمبورال. بقية الدروس تشوفوها تلقاوها في البلاي ليست البلاد، وفي الأيام القادمة إن شاء الله راح نوريكم كيف تتعاملوا مع السوجي تاع فوكابولاري. ¿Estáis preparados? Adelante. Las oraciones temporales son diferentes en función del tiempo que expresan. عندنا الأولاد inferioridad, la posterioridad o simultaneidad. Hoy vamos a ver o vamos a hablar de las oraciones temporales en las que usamos cuando el الأولاد هو النexo o el conector más habitual. كنت نستعمل كواندو ماس انديكاتيف الولاد نديرو كواندو يجي وراها لو مود انديكاتيف كي تكون في البريزون ولا في الباسي. لما نتكلم في الحاضر ولا نتكلم في الماضي نستعمل لو مود انديكاتيف. مثال نقول لك اسكريبو كواندو ييغو ا كاسا، نكتب كي نوصل للدار. تلاحظ باللي لو فيرب الفيربو اسكريبير راهو في البريزون دو لانديكاتيف، ييغا راهو في البريزون دو لانديكاتيف. اذا الازمنه تتبع بعضها. اذا تكلمت في الحاضر في لا فراز برينسيبال، لا فراز سوبوردوني ثاني تبقى في البريزون دو لانديكاتيف. تقول لي وين راه سوبوردوني من البرينسيبال اللي فيها النيكسو، هذه هي السوبوردوني. ها النيكسو ورجع منا هي السوبوردوني، وقادر يبداك بالسوبوردوني ولا فراز برينسيبال تكون هي الثانيه. اسونسيال لازم نعرف لا كونكوردانتيا او لا ريفيرنتيا تيمبورال تاع الازمنه. عندنا بريزون دو لانديكاتيف، بريزون دو لانديكاتيف او الباسي. علاه؟ لانه كي نقول البريزون حاجه صرت، الباسي كيف tenía la gripe cuando empezaba a trabajar. يعني كانت عندي لا غريب كي بديت نخدم. tenía es el verbo tener en pretérito imperfecto de indicativo. ها pretérito imperfecto de indicativo قادر يكون باسي سامبل باسي سامبل. اسونسيال الازمنه تبع بعضها. اذا كان بريزون ندير بريزون دو لانديكاتيف، اذا كان باسي ندير الباسي. هذا بالنسبه كواندو ماس انديكاتيفو. عندنا نستعمل كواندو ماس المودو سبجونتيفو سي hablamos del futuro كي تكون الاولاد في الفيتور. كواندو tenga dinero viajaré، مازال ما صراتش، راح نسافر كي يكون عندي سؤال. او الامبيراتيفو يا مامي كواندو tengas tiempo، عيط لي كي يكون عندك الوقت. اذا انت احنا واش نديرو في الباك؟ يعطيك ان فيرب اونتر بارونتيز. درك نوريكم كيف يجي لا كيسيون في الباك. كي يقول لك لو فيرب اونتر بارونتيز انت تشوف عندك فيتور ولا امبيراتيف تستعمل لو مود سبجونتيف. اما كي تلقى بريزون دو لانديكاتيف لو فيرب تاعي الاخر كونجيغي في البريزون دو لانديكاتيف باسادو. هذه كاين اوتروس كونكتوريس يجي وراهم انفينيتيفو كومو بور ايجيمبل ان nada más después de antes de يجي وراها انفينيتيفو كيما راكم تلاحظوا ماس انفينيتيفو. بور ايجيمبل نقول لك تي ماري nada más llegar، نعيط لك كي نوصل. después de por ejemplo الأولاد después de comer haré pardon después de comer haré mis deberes. Nos iremos antes de salir el sol. nada más سؤال الأولاد ديما يجي وراها لانفينيتيف. اما después de و antes de كانت كيكون الميسمو سوخيتو الأولاد، ميسمو سوخيتو يعني ما كانش كو هذيك، هاو نفس المتكلم. مثلا نقول لك después de comer haré mis deberes. شكون اللي كومير الأولاد؟ هو انا نفس المتكلم. كي دير لها كو كي تقول después de que ولا antes de que هنا نديرو سبجونكتيف. nos iremos antes de que salga el sol، رايحين نخرجوا قبل ما تطلع الشمس. والان الولاد نشوفوا كيف يطرح السؤال في البكالوريا على هذا الدرس لا اوراسيون تيمبورال. يعني هذا مثال فقط. في بكالوريا 2018 باك 2018 أنا في الموضوع الأول قال لك da la forma verbal correcta del verbo entre
إذا فيربو انتري بارانتيسيس يعني عطانا اون فراس وعطانا لو فيرب اونتر بارونتيز قال لك كونجيغي. هنا عندنا نقرا لا فراس تاعي en cuanto el estudiante obtenga la certificación oficial del nivel correcto lanzarse al mundo laboral. أول حاجة عندي هذا الكونكتور تاعي النكسو. عندنا هذه لا فراس سوبوردوني وهذه لا فراس برينسيبال. يعني هذا كيفاه كونجيغينا الفعل هذا بناء على زمن الفعل اللي مدهو لي هو. وراه لو فيرب اللي مدهو لنا هو اوبتينغا. كي نشوفوا اوبتينغا هذا هو لو فيرب اوبتينير. اوبتينير راهم كونجيغي في البريزون سبجونتيف. اذا حنا قلنا بريزون سبجونتيف يجي مع فوتورو. اذا راح كونجيغي لانثارسي هذه بناء على هذا الزمن تاع الفعل اللي عطاوك هو. اوبتينغا هو لو فيرب اوبتينير راهم كونجيغي في البريزون سبجونتيف. اذا بريزون سبجونتيف قلنا نستعمل لو مود سبجونتيف كوندو ما سبجونتيف وقته لما تكون عندي اكسون فيتور. لانثارسي تولي شكون السوجي تاعي. لازم رقم 2 نحدد شكون المتكلم السوجي الاستوديانتي. اذا سي سي لانثارا. سؤال واحد اخر اللي هو هذا في الموضوع الثاني قال لك بون مثال واحد اخر بون الفيربو انتري بارنتيسيس e la forma verbal adecuada cuando el adolescente. ما عندناش غير كوندو كما شفنا قبيله في الدرس. عندنا كوندو al nada más en cuanto mientras cuando en cuanto هما más habituales. Cuando el adolescente realizará sus sueños vivirá feliz. قال لك يحقق احلامه راح يعيش سعيد. الاستوديانت اذا راح كونجيغي هذا بناء على واش توجور زمن الفعل اللي عطاو لي هو بيبيرا. راهو هنا عكس لك هنا عطاك سبجونتيف وهنا عطاك فيتور. اذا الفوتور مع بريسنتي دي سبجونتيفو. رياليزا بعد ما حددت زمن الفعل اللي راح نكونجيغي فيه نشوف ديما ما نغلطش السوجي شكون الادوليسنتي. اذا نقولوا رياليتي. وهذا فيرب irrégulier. الزاد ما تصحش تكتب وراها ولا تسمى الزاد تولي سي او لانه فعل irrégulier. كان هذا الدرس اليوم الولاد. نتمنى راكم فهمتوا. اللي ما عندوش شوف تلقاو الدرس هذا تلقاوه ملخص على صفحه الفيسبوك. دونك خلي لكم اللينك لتحت في الديسكريبشن. ارجعوا لاباج لا تلقاو الدرس تلقاو التمارينات. وبالتوفيق ان شاء الله. اللي عنده سؤال ولا استفسار يتصل بنا يدير خلي كومونتير. وبالتوفيق ان شاء الله. السلام عليكم.